ننطفئ هلموا كي نحيي فينا الآمال نزرع قيما نحيي جهلا. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سمعت أنك قد حفظت القرآن الكريم، بارك الله فيك. نعم، لأن حفظ القرآن يأتي علينا بالكثير من الخير والبركة، فحتما على كل مسلم عاقل حفظ القرآن الكريم. وهل يمكنك أن تخبرني ببعض فضائل وفوائد حفظ القرآن الكريم؟ نعم، لم لا؟ أن لحافظ القرآن الكريم مكانة كبيرة وعظيمة بين المجتمع وعند الله سبحانه وتعالى أيضا، ولأن حفظ القرآن الكريم خطوة من خطوات النجاح والعلم والمعرفة. وتعليم القرآن الكريم هو الرحلة الأولى في العديد من الأمور الحياتية والتعرف على جميع الأشياء، هل هو حلال أم حرام. ثم حفظ القرآن الكريم يشفع لصاحبه كما أنه يشفع لوالده أيضا. أنا أيضا سأحفظ القرآن الكريم لأن له ثوابا وأجرا كبيرا. نعم، فعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: مثل الذي يقرأ القرآن وهو حافظ له مع السفرة الكرام البررة، ومثل الذي يقرأ القرآن وهو يتعاهده وهو عليه شديد فله أجران. وأيضا يرفع القرآن الكريم حامله في أعلى المكانات سواء في الدنيا أو في الآخرة، فهو يكون من أهل التقديم والاحترام في نظر العديد من الأشخاص، ويأخذ مكانة كبيرة وعظيمة بين المجتمع وعند الله سبحانه وتعالى أيضا، حيث قد قال عمر: أما إن نبيكم صلى الله عليه وسلم قد قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به الآخرين. ما شاء الله، إنها لحقا مكانة عظيمة لحفظة القرآن الكريم. ولكن أخبرني كيف أحفظ القرآن الكريم؟ سهلا جدا، عليك أن تلتحق بمدرسة دينية في حيك، ويمكنك أن تلتحق بمدرسة جامعة الرشيد.